أحبائي الكرام، سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. نتمنى من الله أنكم تكونوا في تمام الصحة والعافية. بالنسبة لهذه المادة الإخبارية إن شاء الله غادي نطرقوا فيها لثلاثة ديال المواضيع. الموضوع الأول واللي غنبينوا من خلاله كيفاش أن نظام العصابة الحاكم في الجزائر سوف لن يكتفي بقطع العلاقات مع المملكة المغربية، وإنما يبحث عن أشياء أخرى، وأهمها إعلان الحرب على المملكة المغربية. في المحور الثاني غادي نبينوا اشنا هي اهم المؤشرات واللي كتبين على ان نظام العصابه الحاكم في الجزائر يستعد بشكل حثيث لاعلان الحرب على المملكه المغربيه من طرف واحد. وفي المحور الثالث والاخير واللي غنبينوا من خلاله كيفاش ان المملكه المغربيه ما كتردش على هذه الهرطقات، ما كتردش على هذه التهجمات، وبالتالي فاشنا هي الخطط اللي ممكن انه يقدم عليها الجيش الجزائري واللي يجعل منها كمبررات لاعلان الحرب على المملكه المغربيه. في البداية ديال هذه الحلقة نبغي نأكد على أن المملكة المغربية معمرها كانت ومعمرها غادا تكون من الدول واللي كتدعي الحرب واللي كتقلب على الشتات وكتقلب على الخسارة، وإنما المملكة المغربية ولله الحمد عودتنا منذ سنين على أنها دائما تريد أن تجمع الشتات، تريد أن تذهب بالمنطقة المغاربية إلى أبعد حد، لكن وللأسف كتب لها أن تكون جارا لكيان همه هو معاكسة مصالح المنطقة المغاربية وكذلك محاولة النيل من وحدتها واستقرارها. المحور الأول في هذه الحلقة واللي غنبينوا من خلاله كيفاش أن جارة السوء الجزائر لا تريد أن تكتفي فقط بقطع العلاقات مع المملكة المغربية، وإنما تريد أن تجعل من مسألة قطع العلاقات مع المملكة المغربية مبررا للوصول إلى الحرب. وباش تضح لنا الرؤية أكثر فغادي نشوفوا الرد ديال إسبانيا على الدعوة ديال صاحب الجلالة، وغادي نشوفوا كذلك الرد ديال كيان الجزائر على دعوة المملكة المغربية إلى طي صفحة الخلاف. أول نقطة ممكن نكتشفها أن إسبانيا كتمد يدها للسلام بعد خطاب ثورة الملك والشعب، لكن على العكس من ذلك الجزائر تبحث عن مبررات من عصر الحرب الباردة للالتفاف على دعوة خطاب العرش. فبالرغم من أن الأزمة واللي عرفتها العلاقات الثنائية بين المملكة المغربية وإسبانيا كتعتبر أزمة غير مسبوقة، وكذلك الحجم ديال القطيعة اللي عرفتها العلاقة بين البلدين، فما يمكنش لنا أننا نقارنوا هذه الأزمة بالأحداث اللي عرفتها جزيرة ليلى سنة 2002. لكن مباشرة بعد الخطاب ديال ثورة الملك والشعب واللي أبدى فيه صاحب الجلالة الملك محمد السادس دام له النصر والعز الرغبة ديال المملكة المغربية في طي صفحة الخلاف، هنا غادي نشوفوا أن الحكومة الإسبانية رحبت بهذه الدعوة وبهذا القرار واللي اعتبروا الكل بأنه قرار شجاع. وكانت أولى الخطوات هي الاتصال اللي أجراه الملك فيليب السادس بصاحب الجلالة، وكذلك الكلمة ديال الشكر اللي صدرت عن رئيس الحكومة الإسبانية بيدرو سانشيز. ومباشرة بعد هذا الخطاب ديال ثورة الملك والشعب فبقينا كنشوفوا بأن الصحف الإسبانية وبناء على المصادر ديالها المقربة من جهة الدبلوماسية كتأكد بأنه غادي يتم التأسيس لعلاقات قوية ومتينة مبنية على الاحترام المتبادل، وغادي يتم فيها إزالة كل النقاط ديال الخلاف واللي كانت هي السبب الرئيسي في تأزم العلاقات بين البلدين. لكن لما تنديروا مقارنة مع ما صدر من نظام العصابة الحاكم في الجزائر فغادي نكتشفوا بأنه هذا النظام عنده نوايا سيئة، عنده نوايا مبيتة، ولا يريد أن يكتفي فقط بقطع العلاقات بين البلدين. فبالرغم من أنه ما كاين حتى شي إثباتات ولا دلائل واضحة وحتى منطقية على الاتهامات اللي وجهها نظام العصابة الحاكم في الجزائر، فغادي نشوفوا بأنه هذا الأخير غادي يسارع إلى عقد اجتماع للمجلس الأعلى للأمن بالجزائر من أجل النظر في هذه الادعاءات الواهية. هذا الاجتماع ديال المجلس الأعلى للأمن الجزائري فغادي يضيف واحد المجموعة ديال الاتهامات باطلة، وغادي يدعي إلى ضرورة إعادة أو ترتيب العلاقات مع المملكة المغربية، وما هي إلا أيام قليلة حتى شفنا أن القطيعة تم الإعلان ديالها من طرف هذا النظام ديال العصابة الحاكم في الجزائر. كل هذه الخطوات الارتجالية، كل هذه القرارات الفاشلة فكتأكد بأن نظام العصابة الحاكم في الجزائر له رغبة جامحة في الدخول في حرب مباشرة مع المملكة المغربية. في هذا المحور الثاني غادي نحاول ندير واحد السرد لأهم الخطوات واللي كتأكد بأن نظام العصابة الحاكم في الجزائر يبحث عن الحرب من أجل التغطية على كل الإخفاقات وكل الأزمات اللي صبحت كتخبط فيها الجزائر، لأنه بالإعلان ديال الحرب فما يبقاش من حق الشعب الجزائري أنه يطالب بحلول للأزمات اللي كيتخبط فيها. أول نقطة واللي بينات النية المبيتة ديال نظام العصابة الحاكم في الجزائر هي عدم الرد على خطاب العرش بشكل إيجابي، بل على العكس شفنا واحد تهجم كبير من طرف الإعلام الاسترزاقي الجزائري على هذه الخطوة اللي تقدم بها صاحب الجلالة.
النقطة الثانية وتمثلت في رفض المساعدات اللي تقدمت بها المملكة المغربية من أجل إطفاء الحرائق التي افتعل هذا النظام بغابات جمهورية القبيل الشقيقة في الوقت اللي قبل المساعدات من إسبانيا وكذلك من فرنسا. النقطة الثالثة واللي كتعتبر مخالفة لما يقر به العقل والمنطق، فمباشرة بعد ما رفضوا هذه المساعدات ديال المملكة المغربية غادي يخرج الرئيس الجزائري عبد المجيد كدبون وغادي يتهم المملكة المغربية وإسرائيل بمحاولة النيل من أمن واستقرار الجزائر، والأكثر من هذا أنهم قدموا الدعم المادي والمعنوي للحركتين، حركة رشاد وكذلك حركة الماك. النقطة الرابعة واللي تمثلت في هذاك البلاغ ديال المجلس الأعلى للأمن الجزائري واللي تهجم فيه على المملكة المغربية بدون حجج ودلائل ودعا إلى إعادة ترتيب العلاقات مع المملكة المغربية. النقطة الخامسة واللي تمثلت في إعلان هذا النظام على القطع ديال العلاقات ديالو مع المملكة المغربية. النقطة السادسة واللي في حالة إلا دخلنا لهذا التصريح الارتجالي ديال رمضان العمامرة فغادي نكتشفوا واحد مجموعة ديال النقط واللي صراحة تثير السخرية والشفقة، بحيث أنه وعلى لائحة الأسباب اللي خلات أن الجزائر أو نظام العصابة الحاكم في الجزائر يوقف العلاقة ديالو مع المملكة المغربية، فكيهضر على الخسارة ديال الحرب ديال سنة 1963. مسألة أخرى واللي كتأكد بأن نظام العصابة الحاكم في الجزائر يستعد للحرب من خلال الخطوة واللي تمثلت في ضرورة تكثيف تواجد الجيوش الجزائرية على الحدود الغربية للجزائر. لما كنرجعوا الاستدلال ديال نظام العصابة الحاكم بالجزائر على قطع هذه العلاقات بالخسارة ديال حرب الرمال، فهذا الأمر كيذكرنا على العداء واللي كتعرفوا العلاقة بين الكوريتين، بحيث أن كوريا الشمالية دائما ما كتبني العداء ديالها لجارتها كوريا الجنوبية بسبب مخلفات الحرب الكورية بين سنتي 1950 وسنة 1953. وهذا الأمر كذلك يذكرنا بالعداء اللي كتكنو كوبا للولايات المتحدة الأمريكية بسبب أن هذه الأخيرة قدمت الدعم لأعداء الثورة الكوبية واللي سالت سنة 1959. إذن في النقطة الثالثة فغادي نحاولوا نبينوا أشنا هي أهم النقاط واللي يقدر يقدم عليها هذا النظام ديال العصابة الحاكم للجزائر باش تنطلق أول شرارة لإعلان حرب عن المملكة المغربية. النقطة هي الاستفزاز ديال القوات المسلحة الملكية على الحدود، وهذا الأمر كيذكرنا بالأحداث ديال العرجة، بحيث أنه الجيش الجزائري بقى كيستعمل واحد المجموعة ديال العبارات دنيئة واللي كتأكد على المستوى ديالو، لكن عدم التجاوب ديال القوات المسلحة الملكية مع هذه التحرشات فخلات أن الأمور توقف عند حدها. النقطة الثانية ممكن أنها تمثل في الدفع ديال جبهة البوليزاريو الإرهابية الانفصالية في استفزاز المملكة المغربية والهجوم على الجدار، وهنا ممكن أن المملكة المغربية ترد في العمق داخل التراب الجزائري، وكنهضروا على منطقة تندوف المحتلة، وبالتالي فممكن أن تكون هذه النقطة بمثابة إطلاق الشرارة الأولى لإعلان الحرب. أخرى واللي كتبقى مرجحة بشكل كبير، خصوصا بأنه عندنا تجربة مع هذا النظام ديال العصابة الحاكم في الجزائر واللي كتمثل في الهجوم المباغت أو المفاجئ على بعض التكانات المتواجدة بالقرب من الحدود المغربية الجزائرية. للإشارة فلا حرب الرمال ولا حرب أمقالة 1 ولا حرب أمقالة 2 واللي عرفت واحد الخسارة مدوية ديال هذا النظام العصابة الحاكم في الجزائر، فدائما ما كانت الشرارة الأولى لانطلاق هذه الحروب هي الهجوم المباغت ديال نظام العصابة الحاكم في الجزائر على الجيوش المغربية. نهاية ديال هذه الحلقة نبغي نأكد على واحد المسألة، بأنه النظام ديال العصابة الحاكم في الجزائر فهو كيصيب راسو مجبر أنه يدخل في حرب مع المملكة المغربية لسبب وحيد، هو المحاولة اليائسة منه على التغطية على كل الإخفاقات والأزمات اللي كتخبط فيها البلاد حاليا. النقطة الثانية أن القوات المسلحة الملكية وجب أن تكون على أهبة الاستعداد، خصوصا بأنه بجوارنا جار له ماض عريق في سفك الدماء خصوصا مع أبناء الشعب الجزائري. لكن على أي حال فنحن لسنا من دعاة الحروب، ونعتبر بأن الشعب المغربي والشعب الجزائري هما شعب واحد، لكن إذا فرضت علينا الحرب فأكيد أن القوات المسلحة الملكية ستقول كلمتها، وقد تذكر نظام العصابة الحاكم في الجزائر بأحداث حرب أمقالة، حرب كذلك الرمال سنة 1963. شكرا لكم، شكرا لإصغائكم، وإلى لقاء قادم بحول الله.